مرسل الأشرف هالجي البرمانا أغلقم فوق جمالا أنبياء مرسل الأشرف هالجي البرمانا أغلقم فوق جمالا أنبرم فوق خير البراوي أول خير النيتان لاوي أنبرم فوق خير البراوي أول خير النيتان لاوي أشرف والدي البرمانا أغلقم فوق جمالا أنتم ينكدن دساري أمبرن تيرم بالندوري أنتم ينكدن دساري أمبرن تيرم بالندوري أمير المؤمنين رحمة العالمين برمانا أغلقم فوق جمالا أنبياء مرسل الأشرف والدي برمانا أغلقم فوق جمالا ربيع الأول في يدي بارا نبي تنقل أودار نورا ربيع الأول في يدي بارا نبي تنقل أودار نورا أبي أنا قولوا أحمد طاهر كرمانا أغلقم فوق جمالا طه بالقدم قريشي أجواد كتب محاشي طه بالقدم قريشي أجواد كتب محاشي أجيبون نبي كرنا كنا سكي برمانا أغلقم فوق جمالا نبي جنمات لهد المهيمة لالا ديكي لنكنا دنكما نبي جنمات لهد المهيمة لالا ديكي لنكنا دنكما حامد رسول مصطفى برمانا أغلقم فوق جمالا نال أسر شفاعة الناقي نمجيم أديغا ربوه
ഷഫാഅത്തിനാകെ നമ്മിൽ ചെയ്യും അധികാരപ്പൂവേ പൂമണിയെ മദീന പതിയെ ബഹുമാന ആകെ ലോകം പുകഴ്ന്ന ജമാന അംബിയ മുർസലിൽ അഷ്റഫാലിജിൽ ബഹുമാന ആകെ ലോകം പുകഴ്ന്ന ജമാന